كي راكم دايرين؟ ça va لاباس؟ j'espère تكونوا bien. كادر راه معايا اليوم، غير كادر اليوم رانا غير احنا زوج. l'essentiel اليوم رحله شابه وجديدة من la Vierge تاع مسرقين، ورانا داخلين واحد البلاصة vraiment شهادة، دوك ندير لكم فيديو عليها. عندكم passer الفوق مازال les vidéos، رانا داخلين. ليك فراشات. امنو شبيبة، اول مرة راني داخل هاد البلاصة. سير جغرافيك. عندنا مشية طويلة تقدى. انا راني لا مطرق لا والو. انا باش تفوت غير منا هادي. المهم شكرا. شتاهو او باينة او حمس داك الشابو. سينما. راني نسمع في الحس من هنا، تسمع؟ شلونه؟ لا قادر. توي راك يدير هوتو كتعود لك العيب. خوتي خوتي شوفوا ود عندك. ما ننصحكمش تجيو من هنا با كنتو مرض. غير انتو خوتي شافوا ودنا. ما ننصحكوش بهاد الطريقة. غادي نصور لكم تشوفوا، بصح ما ننصحكوش بهاد الطريقة. ولا روحوا لها بالوطو ولا. انا نقولها لكم بالتالي احنا ما عندناش دراهم transport، دينا à pied. تبع المسلك. ها الأفناك الذهبية راه تعاني. اوه عاونونا شوية. هاي صاي حلينا المشكل تاع الجرس. صاي اوه ايوا امين. جرجيره جرجيره مكبر. يا شوفوا يا غشاه يا غادي تفوتوا مع الطريق normal. غادي تقابلكم غير هذاك ال carrière تما غادي يكره لكم حياتكم. ايوا وبعد normal هذا ما كان. بعدا تشوفوا هاد المناظر الشابين. هذا مسلك جبلي قليل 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 وقيل قليل نمشي معاه. ماشي معاه غير خرفان. باش عندك الأوطا تاع الخرفان. je pense منا ما يزيدوش. خاطرش طريق. C'est vrai زعما باينة بلي ما مشيناش بزاف بكري. طلعوا مع هذيك ياك. ما هانيش. الشمس ساطعة. ولينا عدنا والعود احمد والحمار احمد. شغل طلعنا فاهمين من تحت. رانا خارجين منه ان شاء الله على ربي نوصلوا بخير وعلى خير، ونطلقوا لكم الفيديو وتستغلوه. انتم ما عليكم غير دعمونا. هاتي ولا sérieux كثرونا غير partage، مادامكم نتوما تبارطاجو مادام حنا نخدمو والفيديو يطلع، نتوما تستفيدوا حنا نستفيدوا. حرزوا روحكم غير من هاد الصوالح في اي بلاصة تكونوا، حرزوا روحكم غير من الغيران، بلايص كيما هاكا حفر، مسامير، زداج. لبسوا ايداس شي شنقله كيما كادر، لخاطرش الدجاج مسكين. يا ربي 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 ربي. ورانا وين رانا؟ أين نحن الآن؟ عليكم وين خرجنا؟ دقيقة كله لا قدر يصادنا. اي درنا زبلة قدر يصادنا. اي في بيسكم وين دخلنا؟ في بيسكم دخلنا الحبس. اي فتنا انا نمشيو normal، حنا دروك نمشيو normal، عارف normalement بلا من برا. دخلنا داخل حبس تاع مسرقين، حبس تاع مسرقين، دخلنا داخل. حتى واحد السيد جا عندنا قال لك ولو غادي يشوفوكم يدخلوكم تما. اي والله اليوم مرات حنا قسما بالله دخلنا في الحبس هكا، كادر شي يقول لي اي ندخلوا نخرجوا من الباب normal، حسبها سيام، دخل سيام يا صاحبي. اي كنا نروحوا بوحده طويلة، كنا نروحوا بوحده طويلة. ايام بعدين 9:15. 9:15 الصباح. غادي معاكم انا. تما كادر يتبع في مسائل تاع الماء. صبر صبر. تما كادر يتبع في مسائل تاع الماء. صبر صبر. هنا. أنا ما كاين الفوت شنو هكا حاجة كبيرة. ما كاين الفوت. شو هذا؟ قادر اطلع. ها؟ اطلع اطلع من الارض، اطلع من وسط مالك. ديفينا على الارض لا تحتها اي parce que كان كاين حلوف. حلوف كما راكم عارفين اذا كان مع ولاده ما غاديش يرحمنا. هاي خوتي ما نجمناش طريق الغابة، انا رايحين حبة حبة. كادر عيوخ دخلنا مع هذه الفيرما، قلنا دخلنا مع هذه الفيرما، الله يستر، الله يستر على مولاها. سوسي راهي تحت مولاها، الله يستر عليه، دار لنا خصلة فري شابة. شوف تاع شي tuyau هنايا، دير هاكا. امين خرج الماء وقادر يغسل. السلام عليكم. عاودنا ولينا شغل، درنا break، ريحنا شوية، ريحنا على البلاصة الشابة، فطرنا، فطرنا زعما قبل الوقت، ضعنا صاحبي ضعنا. دوكا رانا في بلاصة قديمة بزاف، رانا في بلاصة دوك نحكي لكم عليها شوية، نصورها لكم نحكي لكم عليها شوية. Bon خوتي دروك هادي كما راكم تشوفوا دروك معانا، على حسب ما حكاولنا عليها، حسب المعلومات والاستقصاءات تاعنا. هادي مطحنة قديمة من وقت الاسبان، من وقت الاسبان. حنا ما شغل حنا ما كناش نعرفونا، كنا حاسبينها غير حيه هكا دار قديمة ولا. تاكمنا واحد سقسانا احمد، قالنا شراكم ديروا هنايا، قلنا له رانا نشوفوا، قلنا على بالكم شوله هادي شوله شوله، قلنا هادي كانت مطحنه قديمة. دروك كيفاش تقول لي مطحنه قديمة في وقت الاسبانيول؟ كيفاش كتخدم، كيفاش كتدور. دروك bon هنا كاين راك تشوف هاد القوس، كاين rondelle كبيرة هنا تاع اللوح، مازال les espaces تاعهم باين، rondelle تاع اللوح هنايا راكم تشوفوا في هاد البلاصة، هاد tuyau هنا، هذا هنايا، هذا يهود منه الماء، دروك يهود. Donc شغل نزيد ندخل شوية، هاي لهنا هاي الحفرة، كان جاي من الفوقه وهاود tuyau، شغل ماشي tuyau تاع حجر هاكا، كان يهود منه يهود يوصل حتى هنا. ال pression تاع الماء كتدور واحد العنفه هنايا، يطحنوا بها ويحركوا بها شحال من حيه، ماشي غير الطحين، كان يديروا بها ثاني كورو. من قدم الوقت واختراعات وكاع كانوا يديروا بها الكورو. اما شغل كيما نقولوا حنا المفاصل تاعها اللي شدوها في الارض، ولا ما ولا هذه اللي الطحان ماشي تاع كسمو، ماشي تاع لوح، تاع حجر. هادو بقايا تاع واحد العنفه تاع اللوح ولا خاطر لا، للزوج تاع حجر، كانوا كاينين زوج هنا كبار تاع حجر على حسب ما حكاولنا. ايوي التراث تاعنا هذا هو التراث المنسي، التراث اللي ما بغاوش يجدوه لنا. وما احنا ماناش نقول لكم جدوه، نقول لكم يا خوتي غير تهلاو فيه، هذا المكان ما تذكروش، ما تذكروش، خلينا هاد الاسماء هادو منا باش شغل. بلاصة au moins تقعد شابه، au moins يجي عائلات يريحوا هنايا، يجوا les étrangers يريحوا هنايا. روحهم انا صاي راهم قراب يجوا les étrangers. Oui c'est ça. كادر مع الله كيساندري. C'est ça. ياك شغل وصلنا كيسموه la forêt. الوحدة اقل. وصلنا la forêt. هذا قلع شديد. وصلنا la forêt بعد عناء طويل ومشية كبيرة من 5 تاع الصباح. حنا دروك تي صاي كملنا الفيديو تاعنا من ال vlog. وصلنا la vierge، انا مريحين برينو برينو. حنا toujours شغل جايبينها هكا بليسيتي اخترقت على الله زدمو صاي. ايوا تشاو وتهلو، تنساوناش تهلو تهلو. كادر.